صباح الخير تلاميذنا. صباح النور. شلونهم الحلوين؟ زينين الحمد لله. نعم احسنتم احسنتم ماما. نعم اليوم درسنا هو الارقام، درسنا هو الاعداد. شنو درسنا اليوم؟ عافية. اخذنا احنا الارقام، اخذنا الارقام، اقروا وياي. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. نعم احسنتم ماما احسنتم. هاي الاعداد اخذناها. هسه اشوف نعرف احنا الاعداد. محمد ماما تعال يمي، تعال محمد. نعم ايش كم نقطة اسوي محمد؟ نعم احسنت محمد، اصفق له محمد، اصفق له محمد. نعم اخذ حلويات ماما، ناخذ حلويات. نعم احسنت محمد، اصفق له محمد. نعم تعالي ماما جنى، جنى. نعم اريد هذا الرقم ايش قد جنى؟ نعم 5. ايش كم نقطة اسوي؟ عافية احسنتي جنى، اصفق لها الجنى، اصفق لها. نعم ناخذ حلويات. نعم احسنتم ماما احسنتم. نعم عندي رقم، اول رقم رقم 1، من عنده رقم 1؟ نعم احسنتي ماما. شنو الرقم التالي؟ رقم 1. الرقم التالي يا رقم 2. من عنده رقم 2؟ نعم احسنت ماما يوسف. شنو الرقم التالي؟ الرقم 2. نعم من عنده رقم 3؟ نعم احسنت ماما احسنت. شنو الرقم التالي؟ الرقم 3. من عنده رقم 4؟ كرار. من عنده رقم 4؟ نعم احسنت ماما كرار. شنو الرقم التالي؟ الرقم 4. 5. من عنده رقم 5؟ احسنتي احسنتي ماما. نعم هسه احنا نعرف الارقام، عرفنا الارقام كلها. نعم هسه نصفق لنفسنا صفقة قوية، احنا شطار حافظين الارقام. نعم هسه نوزع حلويات على الشطار الحلوين، لان الشطار.